الطفقة والغيرة قتلت هواي ناس. يا اخي عود، اكو طبقة المفروض تكون محترمة، بس هي بصراحة ما لها دواء غير البالرجل. حب النعال، حب النعال، حب النعال. يعني اكو سياسيين ونواشيط غير سرسرية. ولكم شنو هالطائفية؟ السيد السيستاني سنين مسميكم انفسنا، ونفتخر انه اهل السنة يكونون انفسنا، بس انتو شبيكم قلبتوا الدنيا؟ ولكم قمتوا تناهقون بتويتر على زيارة البابا، ايش بيكم انضغطتوا وقمتوا تسقطون؟ والله ايش يسوي بي؟ زين انت محمد الكربولي تعال خله هنا، شنو بالتغريدة تقول سماحة البابا؟ انت مطي؟ هم عندهم سماحة لو قداسة. وشغلة ثانية، انت مو تقول ما عندنا مرجعية؟ هسه منين طلعت المرجعية مالتك؟ ويا من تريده يلتقي، لو وقت البوق ما تريد دين ومرجع يحكمك، ووقت الطائفية تقوم تمثلت. بكل خرا كل خرا ب 42 على حلقك. وانتو الباقين تنبحون انطونا اسم مرجع سني بالعراق انتو ما مختلفين عليه. هسه اذا نقول اسم تتعاركون وما تقبلون بيه، وانتم اللي تسقطون بيهم. بس يلا بالعافية على العلسة الزينة اللي خلتكم تنبحون وما حد معبركم وخلتكم مشغلين. تانيتكم تانيتكم. اما استهتار نواشيطكم فهو وحده يبين طائفيتكم وحجم بغضكم للشيعة والمسيح. هاكم شوفوا بيجاتكم شو تقول على البابا. من قهرين قاتلهم القهر. ايه طبعا ما ترتاحوا له، ليش هو منو ذبح المسيحيين وهجرهم؟ غير نتاج سياسييكم. وهاكم شوفوا هذا التافه معن الجيزاني اللي صورة السيستاني يمكن خلته هسه يرافس وهيك يكتب تغريدة جايفة مثله. وهاكم هذا سفيان السامرائي، وهذا عمر البعير اقصد الجمال. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ شفتوا يا اهلنا بزيارة البابا سياسييكم سووها بلا ملح. اما هذا المطل كربولي لو شايفه كان قام يمثلت هيك بالضبط. انت طائفي، انت انسان طائفي، انت انسان عنصري. شلون يعني انا فرق انت بين الاديان، بين الطوائف، بين المذاهب. السعيد